إخواني، ماذا ننتظر؟ هل ننتظر الضمير العالمي؟ أين هو الضمير العالمي؟ إن القدس الشريف يناديكم ويستغيثكم أيها الإخوة لتنقذوه من محنته ومما ابتلي به. فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟ أيها الإخوة المسلمون، نريدها قومة ونهضة إسلامية لا تدخلها قومية ولا عنصرية ولا حزبية، إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا. وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت أن يكتب لي الموت شهيدا في سبيل الله. إخواني، أرجو أن تعذروني إذا ارتج علي، فإنني حينما أسمع حرمنا الشريف ومقدساتنا تنتهك وتستباح وتمثل فيها المخاطر والمعاصي والانحلال الخلقي، أين يدعو إذا لم يكتب لنا الجهاد وتصديق هذه المقدسات ألا يكفيني لحظة واحدة. أين يدعو إذا لم يكتب لنا الجهاد وتصديق هذه المقدسات ألا يكفيني لحظة واحدة.